والحجر اللي فيه الحجر في الكلاوي كيتأيد. حنا غنمشيو عندها ان شاء الله نعمرو اميها من تما ونتساراو شويه ونشوفوا شويه ونساريوكم معنا تشوفوا شويه. ها انتم وليداتي شوفوا راه غير الشجر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غاديين واحد العوينة هكا جات ترقى سدالي مولاي دريس جايين دابا على طريق خيسة ولا راحو على السيما والسلام. ان شاء الله غادي نهبطو لجهة ورزيغة تما غادي نهبطو الطريق. انتما غاديين معانا دابا بحال اللي راكم نتوما كذلك معنا نتوما تابعيننا ان شاء الله. كنساريوكم معنا نتوما كتشوفوا الدنيا وتشوفوا الطريق. شوفوا هاد الدنيا كي دايره، شوفوا العوينه كي دايره، قال لك راه مزيانه صحيه. ايوا الكمال على الله سبحانه وتعالى. حتى نوصلوا ان شاء الله. حنا غاديين نوصلوا، حنا غادي نوريكم اشنو كاين كي دايره هاد العوينه واش فيها الناس بزاف ولا هادي، ونشوفوا داكشي كي دايره. حنا غاديين مازال ما عرفنا كي دايره كاع ان شاء الله حتى نوصلوا. حنا على اتصال. تبارك الله عليكم، حفظك الله ورعاكم. وانتم وليداتي الا بانت لكم شي حاجه مزيانه حنا كنوريو لكم الطريق، نوريو لكم. الله يسهل عليكم وليداتي، تمنظروا معنا تابعونا بقاو معنا نتوما كتشوفوا. ما يمكن ليناش نمشيو ما نوري لكمش الطريق، كنساريكم معنا نشوفوا شويه تنظروا. الله يسهل عليكم وليداتي، الله يفاجئ عليكم. تبارك الله. راه واخا ما كانش الخضوريه الربيع وداكشي راه كاين الجبال والشجر، داكشي زويون، المنظر زوين كيبان. الشتا قليله. سميت هاد البلاصه هادي ورزيغه، راه الهبطه ديال ورزيغه. راه الهبطه ديال ورزيغه رخيصه. الفلاحه ان شاء الله تيعاينوا الشتا ان شاء الله طيح. هادي بلاصه التير فين تيتيريو الجنود. ها هي هنايا اللي تيعرف الناس راه تيعرفوها على ورزيغه. لا غادي ان شاء الله جهة الطريق الرئيسيه اللي تسد مولاي ادريس. والله يجعل ربي يكرمنا بشي شتيوه بشي رويه ان شاء الله. صار يمشي في الطريق اللي مكرطه وتيدخل في الغباب. والله انا الحواط كي دايرين خضير زوينين هنا بالزينات والله الحاضر. هذه الفصات تبارك الله من الزينات. اجي الفيديو شويه كيتزعزع.
دابا الصداع سمحوا لنا وصافي قبلوا علينا الطوموبيله الصداع ديالها. هذاك الدخان. انا كنت نسيب هذاك الحليب ديال اللاكان. هذوك حنا خدنا طريق ديال مولاي دريس دابا قربنا لمنيوصة. قربنا لمنيوصة لا المللسة ولا ما سميتها منيوصة عاد مليوصة ملاصة ملاسة البلاد سميتها مليوصة. هو الوزين ديال ميازورا سوما بريك. لا فين عندنا البلاد الساحلية. هذاك الحزوين اللي قابط لنا البلاد داروا في هاد الدرب هذا داروا على القصة. واحد القهوة هنا كي دايرة مخيرة هنا واعرة. دوزنا فيها. طبيعة هنا. دوزنا فيها. عقلتها خالتي. كي دايرة؟ ها هي. هاني كابانا هادي خالتي فين درسنا ولا لا؟ هادي فين اللي درسنا؟ شربنا اتاي. لأن الطبيعة أنا مزيناتها والله العظيم. هادي شي جلسة هنايا يا شي بليسة جيب بنادم غداتو ويتغدى هنايا. شي نهار نجيب البوطة ولا ندير العواد كان نجيب وليداتي. شوف تبارك الله على الجو كي داير، على المنظر كي داير خضر غزال الجرادي والغنم. هذا تدخلوا لهم وتقولوا لهم ولاد نصير. هذا ولاد نصير سميتها ولاد نصير. هاد البلاصة هادي ولاد نصير. ماشي ولا فين كاين الجنان. نعنعة غزالة يا وليداتي. ديالنا الجنان ديالنا. راكم معايا هنايا كتمنظروا معايا يا وليداتي والله العظيم. اللي جا نجيبو هنايا مرحبا به. اللي بغا يجي عند المحافظة والكناسية بغا يجي عندي مرحبا به. كي داير على المنظر كي داير غزال. واحد القنطرة هنا. ها ما كاينش الكابل.
كيبان ياك لا مور الجبل. قال لك لا زمان خلابة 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 كما قلنا هي هذه قبلوا علينا. انا نهضر لي اصلا هذا الشاطئ طريق زوينة. ناكلوها تحيد منا برد. تما تبارك الله كي داير الجو، كي داير المنظر، كي داير الشجر مزال. قربنا الوليد. والله الا كاين شي هي هاد الشيء هذا والله. احنا ان شاء الله قربنا للدخله ديال مولاي ادريس. احنا دابا على ابواب مولاي ادريس ان شاء الله. ها هو راكم تشوفوه، راهم شوف الطيور ديالو كي دايرين. احنا غاديين له ان شاء الله. تشوفوا مولاي ادريس كي داير هذا النهار. الطريق راه عامره، الناس تتمشي بزاف تزوروا مولاي ادريس بزاف د عباد الله. شوف تبارك الله كي دايره الدنيا. شوف فين جاو دوك الديور في الجبل، شوف على منظر كي داير، شوف فين بانيين فوق الجبل. شوف على منظر كي داير. شوف سبحانك يا جليل. والله الا كان شي هاد البلاصه سبحان الله العظيم. انا تبارك الله الجو فن، الناس بانيين فوق جبل. الجو زوين والدنيا شوف زوينه. كي داير. بحال فرنسا هذا ماكسي داير ربي سبحانه والله وتعالى. بحال فرنسا. شي زوين، هادشي مخير، المنظر زوين. السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله بلاتي شويه ونتلاقاو عاوتاني. بقاو معنا وليداتي تشوفونا ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله. وليداتي الله يفاجئ عليكم، الله يهون عليكم، الله يعطيكم ما تمنيتوا في خاطركم نتوما وليداتكم والعائله كلها. يلا بالسلامه عليكم.